كان يا ما كان في قرية صغيرة، ومنذ زمن طويل عاش شاب في هذه القرية. كانت تقع في واد خصيب تحيط بها الجبال من كل جانب. كانت القرية تعيش على الزراعة والتجارة، وكان سكانها يعيشون حياة هادئة وبسيطة. بعد عامين من الزواج، أعرب الشاب لزوجته عن رغبته في السفر إلى الخارج والقيام بأعمال تجارية، حيث كان يطمح إلى تحسين وضعهما المالي وتحقيق حياة أفضل. على الرغم من أن زوجته كانت حاملاً، إلا أنها وافقت على سفره، ورأت في ذلك فرصة لتحقيق حلمه. كانت تؤمن بأن التضحية المؤقتة ستؤدي في النهاية إلى مستقبل أكثر استقراراً لهما ولطفلهما القادم. غادر الشاب في رحلته المليئة بالتحديات، ووصل إلى دولة أجنبية بعد رحلة شاقة عبر البحر. عند وصوله واجه صعوبات كثيرة، لكنه لم يستسلم. عمل بجد ليلا ونهارا، متحملا الغربة والوحدة وعازما على تحقيق أهدافه. بفضل عزيمته واجتهاده تمكن من كسب الكثير من المال، وأصبح تاجرا غنيا ومعروفا في تلك البلاد. لم تكن الرحلة سهلة، فقد تعرض لمخاطر البحر وظروف العمل الصعبة، لكنه تغلب عليها بالصبر والإصرار. كان يرسل بعض المال إلى زوجته بين الحين والآخر ليطمئنها عن حاله، ويؤكد لها أن تضحيتها لم تذهب سدى. بعد 20 عاما من الكدح والمثابرة، شعر الشاب بالرضا عن الأموال التي جمعها، وبدأ يشعر بالحنين إلى وطنه وأسرته. قرر العودة إلى قريته لرؤية زوجته وطفله الذي لم يعرفه قط. أراد أن يفاجئ زوجته، فلم يخبرها بعودته، وخطط للعودة بسرية تامة. كان يتخيل لحظة اللقاء، وكيف سيكون رد فعلها عندما تراه بعد هذه السنوات الطويلة. أثناء عودته بالسفينة، التقى برجل حكيم بدا حزينا، وجالسا على طرف السفينة يتأمل البحر بعمق. سأل التاجر الرجل الحكيم عن سبب حزنه، فأجاب الحكيم: أنا حزين لأنه لا يوجد احترام للحكمة في هذا البلد. جئت إلى هنا لبيع حكمتي، ولكن لا أحد يريد شراءها. أثار هذا الكلام فضول التاجر، ففكر في داخله: لقد كسبت الكثير من هذا البلد، ويجب احترامه. سأشتري حكمتك تكريما لها. قال الحكيم: سأعطيك 3 حكم، ولكن سعرها 500 قطعة ذهبية. بدت الصفقة باهظة الثمن، ولكن التاجر وافق احتراما لمكان عمله ولإيمانه بأن الحكمة تستحق الاستثمار. أعطى الحكيم التاجر الحكمة الأولى وقال: أحيانا ما نراه بأعيننا ليس الحقيقة. ما نعتقده بعد رؤيته قد لا يكون هو الواقع، لذا كن صبورا. ثم أعطاه الحكمة الثانية وقال: قبل اتخاذ أي خطوة كبيرة في حياتك، فكر لبعض الوقت بعقل هادئ. وأخيرا أعطاه الحكمة الثالثة وقال: لا تتخذ أي قرار في حياتك عندما تكون غاضبا. بعد عدة أيام من الرحلة، وصل التاجر إلى مدينته. كان يتنفس الصعداء مع كل خطوة يقترب فيها من منزله، مفعما بالحماس والحنين. دخل منزله بصمت، متجها إلى غرفة زوجته، متحمسا لرؤيتها بعد هذه السنوات الطويلة. كانت الأرضية الخشبية تصدر صوتا خافتا تحت قدميه، ولكن لم ينتبه له أحد في هذا المنزل الهادئ. دفع باب الغرفة بحذر ليرى زوجته نائمة بسلام. في البداية شعر بشعور دافئ من الحب والحنين، لكنه لاحظ وجود شخص آخر في الغرفة. على السرير بجانب زوجته رأى شابا نائما بسلام. في تلك اللحظة
تجمد التاجر في مكانه وشعر بالغضب يغلي في داخله. كيف يمكن لزوجته أن تخونه بعد كل هذه السنوات؟ كيف يمكنها أن تكون نائمة مع رجل آخر في نفس المنزل الذي كافح من أجله ليكون مستقراً وآمناً؟ الغضب جعله يرى السيف الذي كان يحمله كوسيلة لتحقيق العدالة. خطى ببطء نحو السرير وعينيه لا تفارقان الرجل النائم. كان يفكر في كيفية المواجهة، هل يقتل هذا الرجل فوراً أم يواجههما معاً؟ لكنه قبل أن يتمكن من اتخاذ أي خطوة تذكر الحكمة الأولى التي تعلمها من الحكيم: ما نراه بأعيننا ليس الحقيقة. هل يمكن أن يكون هناك تفسير آخر لما يراه؟ هل من الممكن أن ما يعتقده ليس هو الواقع؟ كان هذا السؤال يتردد في عقله، مما جعله يتردد في التحرك. ثم تذكر الحكمة الثانية: قبل اتخاذ أي خطوة كبيرة فكر لبعض الوقت بعقل هادئ. جلس التاجر على كرسي بجانب الغرفة محاولا تهدئة نفسه. كان الغضب ما زال يتلاعب به، ولكنه حاول أن يتنفس بعمق ويفكر بوضوح. بينما كان جالسا بدأت أفكاره تتشابك وتتداخل. تذكر الأيام التي قضتها زوجته بانتظاره، الرسائل التي كانت ترسلها إليه والتي كانت مليئة بالحب والشوق. تذكر الأيام التي كان يقضيها بعيدا عنها، وكيف كانت تتحدث في رسائلها عن الأيام الصعبة والأوقات العصيبة التي مرت بها وهي وحيدة. لكنه لم يستطع التخلص من شعور الغدر الذي كان يمزقه من الداخل. كان يتساءل: من يكون هذا الشاب؟ ولماذا هو في فراش زوجتي؟ وفي تلك اللحظة سقط وعاء بفعل الصدفة مما أيقظ زوجته. عندما رأت زوجها شعرت بسعادة غامرة وقالت: لقد جئت، كانت حياتي فارغة بدونك. عانقت زوجها بحرارة. بينما كان التاجر لا يزال يحاول فهم الموقف، رأى الشاب يستيقظ ببطء، يفرك عينيه وينظر حوله باندهاش. عندها طلبت زوجته من الشاب أن يستيقظ قائلة: يا بني استيقظ، لقد جاء والدك. كانت تلك الكلمات كالصاعقة التي ضربت التاجر في قلبه. وقف هناك مجمدا لا يستطيع التصديق. هل يعقل أن هذا الشاب هو ابنه الذي لم يره منذ 20 عاما؟ تدفقت الدموع من عيني التاجر. تذكر الوقت الذي غادر فيه زوجته الحامل، وأدرك أن الشاب النائم هو ابنه الذي لم يره منذ ولادته. احتضن التاجر زوجته وابنه بقوة، والدموع تنهمر على خديه. لم يستطع التاجر التوقف عن التفكير في كيف أن الأمور قد ساءت لو لم يتذكر حكم الحكيم. بدت تكلفة هذه الحكم باهظة الثمن في البداية، ولكن الآن يراها ثمنا بسيطا للحكمة التي لا تقدر بثمن. فبدأ ينظر إلى الحكمة التي تحصل عليها، فوجدها أنها غيرت مجرى حياته وحفظت له أسرته. ورأى أن الحكمة ليست مجرد كلمات، بل هي نور يضيء لنا طريق الحياة، ويجعلنا نتجنب الوقوع في الأخطاء الجسيمة. منذ ذلك اليوم كان دائما يذكر نفسه بالتحلي بالصبر والتفكير الهادئ، ويتجنب اتخاذ القرارات في لحظات الغضب. فهذه المبادئ يمكن أن تنقذه من الكثير من المواقف الصعبة، وتفتح له أبواب السعادة والاستقرار. كما ترى في الحياة وفي حياتك، سنلاحظ أننا كثيرا ما نقع فريسة للأحكام السريعة وردود الفعل الفورية. هذه القصة تعلمنا دروسا قيمة عن أهمية الصبر، التفكير الدقيق، والحفاظ على الهدوء في لحظات الشك أو الغضب.
المبدأ الأول يذكرنا بأن المظاهر قد تكون خادعة، والمبدأ الثاني ينصحنا بالتفكير الهادئ قبل اتخاذ القرارات الكبيرة، أما المبدأ الثالث فيحذرنا من اتخاذ القرارات في حالات الغضب. هذه المبادئ ليست مجرد كلمات حكيمة، بل إرشادات عملية تساعدنا في تجنب العديد من المشاكل المستقبلية وفتح الباب لحياة مليئة بالانسجام والتفاهم. دعونا نتذكر أن التقدم يبدأ بخطوات صغيرة، ومن خلال تبني هذه المبادئ يمكننا التعامل مع صعوبات الحياة برزانة وقوة. إن تطبيق هذه المبادئ يمكن أن تحدث فرقاً كبيراً في حياتنا اليومية، عندما نتعلم أن نرى ما وراء السطح وندرك أن ما يظهر لنا ليس بالضرورة هو الحقيقة الكاملة. نبدأ في رؤية الأمور بوضوح أكبر، ونتجنب الوقوع في فخ الأحكام المتسرعة. في حياتنا اليومية نواجه مواقف تتطلب منا اتخاذ قرارات سريعة، ومع ذلك يمكن أن يكون القرار السريع هو الأصعب في تنفيذه إذا لم نتبنى هذه المبادئ الثلاثة. إذا استطعنا أن نتريث قليلاً، نفكر بعمق، ونهدأ قبل اتخاذ أي خطوة، سنجد أن حياتنا تصبح أكثر سلاسة ونجاحاً. دعونا نتذكر دائماً أن التقدم يبدأ بخطوات صغيرة. لا يجب أن نتوقع تغييراً جذرياً في حياتنا بين عشية وضحاها، بل يجب أن نعمل على تحسين أنفسنا بشكل مستمر وبطيء. يمكننا أن نقول إن الحياة مليئة بالتحديات والمواقف التي تتطلب منا اتخاذ قرارات سريعة، ومع ذلك عندما نتبنى مبادئ التفكير الهادئ وتجنب الأحكام السريعة والهدوء في الغضب، نصبح أكثر قدرة على التعامل مع هذه التحديات بطريقة إيجابية وفعالة. من خلال ممارسة هذه المبادئ في حياتنا اليومية، نفتح الباب أمام حياة مليئة بالانسجام والتفاهم، ونحقق تقدماً حقيقياً نحو أهدافنا وأحلامنا.